ايه طلع طماطم وصل اخلي لك؟ بس هذا المعون ايش قد عندك؟ هذا المعون 3. 3000 بمبار وقليه وعلى تمه 3000. يلا مشينا 4 للولد. هاي طريقة التقطيع ماله. التقطيع ماله ترجع عليه شيء. بالمناسبة يا جماعة ما يحتاج صح ولا لا؟ هذا المعون ايش قد عندك؟ هذا المعون 3. استوت بالزيت. هذا 3000 بمبار وقليه وعلى تمه 3000. شيات ابو قصي زورونا، عندي حمص وبمبار وقليه، يعني النص نفر ما شرط ما يقدر يدخل، 3000 دينار شيء تحفة. شو الترتيب؟ وهذا التمن. يا اهلا وسهلا بكم غوالي. ايه طلع طماطم وصل خلينا. هاي اللفة مش قد هاي اللفة؟ هاي 1000 دينار قلبي لفه. هاي كبده مال دجاج لفه ب 1000 دينار. غاتي الله يقويك. مرحبا. على الخير على الخير. خير يصيبك الله يرضى عنا. وريان هاي الاربع مواعين مال معاملك مال سنين ما يوم الباب. عيون. الشيف الماعون ايش قد الماعون عندكم؟ الماعون ب 4000. صغيرة صغيرة. لا تعال اخوي تعال. تعال اول واحد ابو الاربعة. الاربعة وينها؟ ابو الاربعة. ابو الاربعة وينها؟ تعال يا اخوي تعال. هذا كله كولاجين طبيعي. ها؟ يا ما لا غالي. افضل طعم. ايوه. ثوم بلا احمر. صور اعلان صور. ثوم بلا احمر، ثوم امر. لا بس على صياتك بتمسش عندي. بتمسش عندي. تعال اخوي تعال. هذا نفسه والله، لكن الكرم. اي والله هذا صار الكرم وذاك اللي هذا البيض وهذا السلمون، هذول مال متزوجين جدد. متزوج جدد خلي يجوني انا. عين ابو جاسم الذهب. والله على راسي. هذا حيو. حي الغالي حي الغالي. سريح ولا تختار. سمك درجة أولى من هذا الحي، شرط إذا ما حي يرجع. هذا النفر ب7 هو والمقبلات والخبز. هاي الخلطة الخاصة. ايه هاي التتبيلة. عندنا الجري، عندنا الشبوط، عندنا السلمون، البيض، ايش تريد موجود. معون ب7، ايه، والسلمون ب10، والجري ب7. عيني. ايه تعال صور. ما شاء الله. تعال تعال انا مدلل. على مدلل. على الدرجة الاولى والتازه. بالعافية اللي ياكل. تعال نزل لي. عليهم كمان؟ كلهم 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 كلكم تمن غير موضوع. ابو رحمه احمد كان عمو. خلاص. صح ولا لا؟ والله صح. هو لحمك يحكي عمو. لفه ب2000 والمعون ب7. لحمنا عراقي خالص وقصابنا محمد عربو. شيء مخلد واحد ميدان خلاص اقطع. هاي السفري. هاي السفري بش قد هذا؟ حبيبي هذا نفر كامل ب 15000 دينار. يجي وياها همين ال soup وهذا كل soup، خضرة، مقبلات كامل. عندكم توصيل كل مكان؟ توصيل والله احنا نوصل. اها. يعني بس فرعنا الثاني عنده توصيل حتى بتوتر. المهندسين. طلباتي تيب توب، فرع ليس توترز، طلباتي تيب توب توصلهم، وعندهم دليفري مال المطعم. حي المهندسين. حي المهندسين مقابل السور الاثري. حلو. تعال مصطفى. يا السوق. عمو هذا الخضرة مالك والغراض. هذا الكولاجين ها؟ هذا حلقوم، هذا حلقوم. هذا الحلقوم. هذا حلقوم، هذا حلقوم. 5000 دينار لحم راس وبمبار. كنت قبل ابيع بس بمبار بخمسة، بس هسه سويت من عندي تحيات. اي عرض خالص تحيات، قمت اخلي من عندي لحم راس ها 5000 دينار. يعني هذا ب 5000 دينار احسن ما يروح ياكل له شيش كباب ابو 1000 دينار، ياكل هنا معاه ب 5000 دينار يشبع نفسه بيمي. كل هذا ب 5000 دينار، لحم راس وبمبار. لحم راس وبمبار بخمسة. تمام حبيبي، هذا كله ب 5000 دينار. الف عافية. موقعي سوق الشعارين قرب دكتور غالب ابو الاطفال. شو اسمه الشاي؟ هذا شاي العروسة لعمو جاسم. وعليكم السلام. العيون حبيبي، على راسي لبيك. ربي يحفظك. عيوني انت مشهور يعني غني عن. على راسي الله يسلمك. انا صاحب مطعم ومشويات عمر ابو خطاب، الفرع الاول بالدواسه والفرع الثاني بسوق الشعارين. لحم كله درجه اولى، وسعر النفر مالنا ب 4000، كباب وتكه ومعلاق. وهذا اللحم مال ابو سيف بحي البعث، القصاب بحي البعث، هذا الافخاذ والطرف مالته كله لحم درجه اولى. هاي الكباب صح؟ هذا الكباب وتكه ومعلاق، وسعر النفر ب 4000 دينار. يعني الشيش على 1000. الشيش ب 1000. بالدواسه مفتحين من الساعة 7 الصبح للساعة 3 العصر، وبسوق الشعارين من 4 العصر للساعة 1 بالليل. زورونا وتنورونا. شيخ نقدر نشوف اللحم لمينا داخل؟ اي هسه اشوفك اللحم بعيوني. شيخ عمر شلون اللحم؟ قلت لحم حبيبي، هذا اللحم كله مال ختم. هذا اللحم مختوم مال مجزرة، مال مجزرة السعدون. هذا لحم كله ختم. والقصاب أبو سيف، هذا الطرف، طرف هذا مال القراجيل، كله لحم درجة أولى، حي حار، ما من هذا المجمد. المجمد ما يصير به ختم، يعني المجمد يكون ختم ما بيه، بس الأصلي اللحم الحي مالتنا مال جوك جلي يصير بيه ختم، لأن ما ينذبح إلا على طريق المسلخ، يعني خارج المسلخ ما ينضرب. فاللي ما بيه ختم هذا اضربه X، لأن هذا مجمد. خايس يناير. ثوم. ايه خليت لي لسانك. مخلوع عادي؟ ايه بس السلام عليكم. ابو محمد. كل اثنين. المقلمة مش قد السعر؟ المقلمة مش قد؟ بثلاثة حياتي. يا بكين ما فرصة. ماكو والله بعدين. الله يستر على عرضك. المطعم شنو؟ مطعم الامير. في على شيء ما عندنا شيء ويانا. هذا البيض مال السمك ها؟ بيض مال السمك هذا ايه. ايش قد النفر؟ 7000. هذه همينه بسبعة؟ هاي بسبعة، هذا سمكي كارب هذا. ما شاء الله ما شاء الله. هذا عندي جري موجود. الجري هم بسبعة. وهذا سمكنا هيان. هذا النيمان. هذا مطعم الزاب. ليه؟ حبيبي ثمن اكو ب1000 اكو ب2000. لا تغطيني لما اقول لك. جيب مع كم عندك. عندنا شباط وعندنا البيت. على راسي. قول حبيبي. والله عندنا ماسو اكو ب8، اكو ب7، عندنا نوعيات، وعندنا السلمون ب10، شو تريد موجود. الجري ب7، الشبوطه ب10، السمتي ب8 واكو ب7، حسب النوعية ماله، حسب المكان ماله. بشي رقم 1 في تازه، ثالث درجه اولى، والما يشبع نشبعه بعد صار 8. يريد يتدلل. خلينا بس خلي فضاي فاتحين شفتين، ليلي ونهاري. ليلي ونهاري موجودين. حبيبي كله سمك حياة؟ كله رقم 1 درجة أولى. تعال 8 يتم جاريا. بالعافية. طلع ويانا. يا نسيتك يا حياتي. عبد 37 وين من جيبي خليته؟ ايه. سلام يا هلا. على بيت جبيرة؟ يلا روح. الوصل مالك، الوصل مالي ده. حاضر. يلا مشينا 4 للولد. النفر على 8 غير؟ ايه ماشي. هاي حبل الظهر. ما شاء الله اللحم عراقي خالص. ما شاء الله. السماك يعرفون شنو القطان، اللي موجودين السماك كلهم يعرفون شنو القطان. القطان من ارقى انواع السمك. بس يتبعوا الشبوط. الشبوط والقطان والبز، هذول فصيلة برية ما يتربون لا باحواض، يعني احواض ما يتربى تربيه، هذا بري. يعني هذا ما بس هذا بري ما يتربى الا باحواض، الا بري. ما يعني هذا يعيش بيئة نقية صافية. هسه راح تقطع هذا صح؟ نقطع القطان. هو شبك القطان على طبيعته. القطان يتميز بالطعم ماله. الشبوط والقطان والبز. القطان بين الاثنين. الطعم ماله يصير دهني. شوي دهنه زايد يصير. هو البز، الشبوط يصير ناشف. بس كل واحد له طعم له ميزة. هذا ينرغب فيه اهل الشوي، خاصة بالشوي يعني بالسقم. وبالقلي طيب، بالسقم بعد اطيب يصير. حلو. نبدا هسه نقطع لكم البز ان شاء الله. هاي طريقه التقطيع ماله. التقطيع ماله ترجع عليه شيء. بالمناسبة يا جماعة، ذاك اليوم عشان على الكاريبيه قالوا مال احواض، وجماعه قالوا مال مصري، وجماعه قالوا تركي. الكاريبيه تندعوني غير يوم الله مال شط مالوانا 13 كيلو، والتقطيع هي بالتصوير بين ما قد شبيره 13 كيلو ترى ضخمة. يفصلوها اجزاء اجزاء يفصلوها، انا عاد فتح كامل، وكان شوي عندي لود يعني بوقتها، ما لحقنا نطمشكم على الترتيب مالها. عدي ستيل، عدي ستيل تحية خاصة لك الفتحة. تعال تجيب الصندوق هنا مال الوصارين. هذا بعد الفتح ماله شوي، بعد الصورة ماله حتى لا تفل. هذا الفتح ماله القبطان. نرجع نشتغل المصلان ماله. قبطان هذا القبطان. جيبي صوند عسل وما تطرش. يلا ابني يلا. هذا القطان، قطان يمتاز باللحم ماله، اللحم ماله سمين يعني ولا اروع. نتمنى اللي يشاهدونا يجون يزورونا، انكل عليهم حتى الطعم والذوق مال السمك. فرشه ويني؟ اكررها يعني هاي الملاحظة، القطان والشبوط والبز يعيش فقط بالانهر، ما يتربى باحواض فقط. للمعلومة للشباب معلومة يعني. ومعلومه هم، ما كل سماك مطعم يجيب قطان ولا كل مطعم يجيب شبوط، واحنا عم نبيعه بحق السمتي، يعني حق السمتي. اكو مطاعم اذا ايده يجيبوه النفر ب 12 ما يقل اقل من 12، بس احنا نبيعه لان اجباريه تعبون الظروف المعيشية الساعة شوية صعدوا العالم ما عندها، فنبيعه بحق السمتي. واكررها اللي ما عنده يجي ياكل على حسابي. جماعة قالوا ما يسويها، واكو جماعة يجون ياكلون ويطلعون يقولون ما عندنا، ترى ماكو شيء حكي. والله جماعة جو اكلوا وطلعوا والله ما عندنا. هذا يسموه طرح. لا، يجي قبل ما يجي يقول والله ما عندي، او يشاورني ما يحتاج يقول قدام العالم حتى لا تصير رياء الشغلة، ياخذ عيوني والله. اللون للبيت ماله. انت معروف يا اخي، بس موقعك وين بالضبط؟ حتى باب جديد. باب جديد يا ابو وعد، مشويات ابو وعد وابو رايد. عدي حياتي، عدي ستيل ومقرب يعني خويي واخ عزيز، ولا يهون جماعتي بالميدان كلهم سماكه اخوتي واصدقائي. هذا كلام شوية يعني قلنا ما عندنا ما عندنا شمالي، لا كلهم اخوتي واصدقائي، خوش زلم وخوش سماكه. بس هذا قطعها العيون عدي راح اقطع له اياها لان تعرف شوية عشان ارتباك وتصوير سريع. فاليوم على كيف، اليوم ما عندنا شيء. اي والله اليوم ما عندنا شيء. اليوم اسوي لكم طريقه القطان القلي مع التتبيله مع التمن. اذا كبير تمن عليه خليك عليها. لا اسوي لك سمكة اليوم والله يحشون بيها بالتاريخ، الله شاهد. طيب ليس لدينا فرع آخر. حيو حيو عملية تقطيع. يبقى كانت تسخن شوية. احنا راس زدته دائما ما نخليه، بس هو الاكل بالراس. حبيبي الغالي العزيز. وينه؟ بس لا توسخ في بالك، لا. فيتا فيتا قلت من يمين قيس السمك بالفيتا بال ايه. على عيونك عدي ستيل. بس احكينا عن الاسعار امي قبل ما الاسعار النفر ب7، قطان ب7، شبوط ب7. حلو. ويسالون اذا جابوا شبوط ب7 باي مكان بالموصل ياخذ مربع، النفر ب 10 ب 12 شبط يبيعه، انا ابيع الوحيد خاص بسبعة، حاله حال الست. القطعة ماله دك عليها، قطعه جميلة فريدة. وياكل ما يشبع نزل له عوازه. لملات مقفاخه بعد ما صوته في النار عليه. والله القطان ما بيبيض امانه الله ورسوله. بالقران ما ينعز عليك. اذا فتح سمكي وطلع بطنه تاخذ عيوني. اذا فتح السمكي. يعني قاعدين ندرس ها؟ يلا. والله حاضر بنفسي يعني. تعال وين؟ تعال. استنسخ قطعة على تمن. اجت طريقة القلي ها؟ ايه طريقة حول على القلي. راح نتحول هنا. هذا القلي. ننزلها هكذا، بسم الله. نرجع نعد السمك. هذا الشبوك شو اسمه الجري ايش قد هذا؟ الجرية بسبعة. ما شاء الله. فعندنا بستة. وش جديد عندنا؟ هسه عن قلب التمن، تعال ابني تعال. معجون على الثلاجة. هاي السفري ها؟ هاي السفري مالنا. مع التتبيلة. بس انظر الى اللوحة الفنية. صورني صورني. ما شاء الله. هاي بسبعة فقط. لا هذه double، هي وكاملة ب 9000 دينار. اها. هي وتمنها. هي وتمنها؟ اي شرط. هاي اتعشي لك 6 نفرات. لوحة فنية. يا اخي خل نصور اللوحة الفنية. هذا الرجل صاحب المطعم نشوان اسمه، ثق واعتقد اني ما اعرفه، بس نفسيته طيبة بالاكل. انا من جيت هاي صار لي يمكن ايش اقول لك؟ اشهر. اما اضحك على الزلمة هذا، البشر يبين يعني من شكله، يعني ايش ما يكون، فجيت اكلت عنده، اكله نظيف. والله يوفقه ان شاء الله، والله يرزقه. الله يستر عليك. وما اعرفه والله ما اعرف الشخص هذا، بس نفسيته طيبة، تقعد يمه شوية يضحكك وسالفة طيبة من هنا من هنا، ما مثل باقي اهل المطاعم شوية تضحك عليه شوية، بس هذا الرجل سبحان الله ينحب، هو ينحب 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 سبحان الله، والله يوفقه والله يرزقه ان شاء الله. هاي توصيل فكرة لاخوتي السماشه، وربي يرزقهم ويوفقهم اجمعين، وكل من رزق الله كاتب له هو يعني سبحان الله. والله احنا بس نريد الستر والعافية والصحة اهم شيء. فانما اليومية الرزق هذا من عند الله مكتوب. اخوتي السماشه الميدان الله يرزقكم ويفتح عليكم ان شاء الله. هذا مجرد تصوير عادية، العالم تعال. اي والله هذا يوم واقع حال. اي والله. الجماعة يقولون الزيت قليل، الزيت ما قليل، هاي الزيت اجد قليل شوية. السمك الطعم ماله ينحصر بالسمكه نفسها، ما يظل يعني. ولا اقدر انا اخوي حمودي ولا اقدر اترس الطاوه زيت. ما شاء الله. بس اجل قليل نبدل الزيت ما نخليه حتى هم ما ياثر علينا بالتبديل. يعني بدل اخلي 3 بطاله، بدل ما اخلي 10 بطاله اخلي 3 بطاله و4 بطاله. وابدله ابدل حتى لا انظر اني وهم الزيت يظل نظيف مع العالم. هذا السمك معنا كله طازج وفريش ودرجة أولى وشي نظيف ما يحتاج. بعد السمكة بدمها مرتبة رقم 1. هاي شلون هذه؟ هاك شو على شره. احكي لي عن فائدة السمك. هذا سمك هذا اوميجا 3، هذا الجري. يفيد خاصة الاطفال اللي اعمارهم 10 سنين، 7 سنين، 8 سنين، يفيدهم جسمهم والبنية التحتية، يعني ما يخلي شيء بجسمهم كله يكمل. اكمال عام هذا. حلو. شعرهم، اظافرهم، النمو مالهم. من ايش قد قلت العمر؟ من 10 سنين، 7 سنين، 10 سنين طعمهم لو لا ايش شوية شوية. يتعلم عليه، يفيد غذاء كامل هذا. حلو. إيه. لان هسه حتى لو 3 تروح على الصيدلية يعطيك اوميجا 3 حب، هو حب زيت. المادة الاوميجا 3 بي ما يطلع بيها مثل المادة الطبيعية هنا، يخلون جزء من المادة اوميجا 3، بس هذا اوميجا 3 عام. هذا فعلا اوميجا 3 عام، هذا اوميجا 3 عام. عندك هذا السمتي، ما شاء الله، هذا القطان، خلي عليه خالوه، الف عافية. هاي السمك الجري. ها هذا سمك الجري، هذا شيء روعه يفوق الخيال. صغير ما اريد تاخذ البيت يعني كبير. لا لي انا يعني ما تخلص هاي كيلو. نشوان والله ارقى سماك، الله يشهد علي اشقد باكل السمك فلا ماكل عنده، اطيب سماك هو وشغله نظيف ومعدل. هذا نشوان الله وكيل، حتى الولاد الصغار الكبار تاكل عنده، يعني ولد معدل. هذا بش قد هذا؟ هاي نبيعها 7000 دينار هي، والعلف مرات ثمن يصير شوي، يعني احنا الثمن شوي غالي علينا، بس العلف نوجب مثل 3 نفرات يقول يقدر ما يعني ما يعني يقول روح ما لازم. تحية خاصة له. هذا القطان يعني لحمه مثل الجبن. مقبلات جاهزة يا ولد، يلا حبيبي. هاي الخلطة، ها؟ هاي التتبيلة السحرية. هاي على معون تمن، مقبلات، نماية حامضة، يعيش اللحظة. فول كله خبز حار. 7000 دينار هاي التشكيلة. هاي التشكيلة بش قد؟ 7. هاي ب7. ايه. والله هذا موجود، انا ما عندي الصراحة. ايه حبيبي. اطلعي.